السلام عليكم. اليوم غندوي لكم على ال aloe vera gel، وتنصح به الناس بزاف انهم يستعملوه في رمضان، واخص يعني في رمضان، لان في رمضان تنشربوا الحريره بزاف وتدينا الحرقة، تقلينا على المعدة. يعني الناس كاين اللي تتمرض بالاسهال، كاين الناس اللي تتصاب بالامراض يعني في رمضان، كاين اللي ما تقدرش انها تكمل النهار ديالها لانها دائما تتحس بالتعب، ودائما بنادم تيبقى يعني دائما تيبقى انه ي complainer وان النهار طويل وكذا، يعني ما تيقدرش انه يكمل النهار ديالو. وكاين الناس اللي تيتصابوا بمرض السكر وخصوصا في رمضان، يعني عادة تيطلع ليه، كاين اللي تيطلع ليه عاوتاني الضغط، تيولي عندها ال tension، كاين اللي ينزل عندها، كاين اللي كل واحد يعني اشنو تيطرى ليه يعني في رمضان. صراحة يعني باختصار، يعني ملي تدخل رمضان لان الجسم تيتغير، كاين اللي ما نديش في الصيام حقاش كل ما تيصومش في خلال العام، ملي تيجي رمضان انه تيتصاب بزاف هاد المشاكل. So يعني انا دائما تنصح بهذا ال aloe vera gel، هذا ال aloe vera gel اللي هو صراحة رائع. وهو انا غادا نقول لكم في الكاس باش حتشوفوه بالضبط. ها هو واي واحد ملي تنعطيه ليه تيشرب منه واحد 3 المعالق كبار، يعني في الصباح، في الغداء، في العشاء، هذه في الخلال ديال الايام العادية. اما لا كان في رمضان تتشرب يعني في الفطور، في الوقت الانسان من يبغى يفطر اول حاجة يديرها انه يشرب هاد الجيل، هاد ال aloe vera gel، يعني تشربي واحد بحال هكذا واحد المقدار، واحد ربع كاس، لان راه تضل النهار كله والانسان يعني صايم ما واكل ما والو، يعني ملي تتشربي هذا تيجي مزيان، يعني تينقي الجسم، تيزيد عاوتاني ينقي الجسم وتيعطيه هذاك القوة. تتبقاي واحد المدة ديال نص ساعة الانسان بما صلى وبما قضى غراضات بما هذه عاد انه تيفطر. من بعد عاوتاني الانسان من تيبغي يتعشى، وعاوتاني من في الوقت عاوتاني ديال السحور. ها هو يعني هو خاطر بحال هكذا، يعني جيل ولكن عنده مفعول كبير. دابا غادي نهضر لكم اشنو فيه وشنو الخصائص ديالو والمحتويات ديالو ان شاء الله. يحتوي على عناصر غذائية عالية، 18 حمض اميني من 22 يحتاجها الجسم بصورة يومية، بالاضافة الى 20 فيتامين ومعدن ضرورية لوظائف الجسم. له دور فعال في تنظيف الجسم من السموم والمواد الضارة التي تضر الخلايا والأعضاء. يعمل على زيادة المناعة الطبيعية للجسم، ويخلص الجسم من الجذور الحرة والتي تثبت حديثا أن لها دورا بارزا في المزمنة والخبيثة، وإعادة حالة الخلايا لوضعها الطبيعي. يخفف من التعب العام والجاد، يخفف من اضطرابات الجهاز الهضمي، القرحة الهضمية والإسهال والعسر الهضم والبواسر، الإمساك، الالتهاب والقولون. كما يخفف من عرق النساء وارتفاع ضغط الدم، يقلل الكوليسترول والسكر، يعني تيصلح مال السكر بزاف بزاف، الربو والتصلب المتعدد والتهاب الحلق والمرض وتعب البروستات والتهاب الدماغ والأمراض الفم ومشاكل إصابات العضلات في الرياضة والحساسية. ينقي ويطهر الدم، الأمراض الجلدية، الحب الشباب والحروق والإكزيما والقوباء المنطقية، الجروح والصدفية، البثور، القشرة والتهابات الفطرية. يقي من السرطان والإسقربوط، ويخفف الآلام الطمث والتهابات الجهاز التنفسي. من بعد هذا الشرح اللي شرحت على ال aloe vera gel، تنتمنى لكم انكم تتوما تستافدوا وتستعملوه. المهم اللي عنده او اللي عندها شي سؤال ممكن انها تجي عند الخاص بالاسم ديالي توريا مرشد، او اللي يتصل بيا على الرقم 813 382 4656، 813 382. 4656. عواشركم مبروكه ورمضان كريم، والله يدخلوا علينا وعليكم الصحة والسلامة وباش ما تمنيتوا ان شاء الله. السلام عليكم.